كان اسمه انت شابكنا شارع خرطوم مدني كاب، شارع خرطوم مدني كاب، يا شارع في السودان ده نافع، كل الشوارع دي منتهيه. عندنا شارع جرجل هداليا، هداليا اللي يوديك كان الشارع ده كسره، كان يوديك هداليا. انا هسه ماشيين برتقال، الشارع ده كله كاب، هذا حفره ترجوف 5 سنتيمتر 5 سنتيمتر دي حفره، ولا الشارع علينا ولا الشارع ده قد. الشارع ده قد يا جماعه نظيف شويه، دول بيضارب كله بيتفاجئ بالحفره دي، بيدق في الحفره دي بينقلب. انا شاهدت قبل كده بوكس ينقلب في المحله دي، قاتل نفرين قلب في الحفره دي بس ارفع عليهم ولا قال لا كان يتفاجئ يا بنت شارع خرطوم الحفره الصغيره دي.